السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتمنى تكونوا في أتم صحة والعافية. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، شحال هادي ما حطيتش فيديو، الصراحة جاني الخمول والفتور وجاتني واحد الغيبوبة من بعد رمضان، واحد الملل ما عرفتش كيفاش. دائما من بعد رمضان كيجيني واحد الملل في شكل، واحد الكآبة في شكل كتنزل ملي كيفوت رمضان. صراحة ما كيبغيش يتقاد ليا الوقت وما كيبغيش يتقاد ليا الروتين كيف ما كان قبل. يعني في رمضان كيكون داكشي دايز هو هذاك، غير كيفوت رمضان كيتخربق ليا كلشي، ما عرفتش علاش، واش كلشي بحالي ولا غير انا بوحدي. دابا عاد بديت كنرجع الوقت ديالي كيف ما كان، يعني كنظم كل حاجة وفقت من الغيبوبة، كنكون بحال اللي كنت في شي غيبوبة وكنفيق منها. وصراحة هذا الفيديو راني مصوراه نهار الجمعة باش صورته، والوقت باش ندير ليه المونتاج ما لقيتوش صراحة، ما كاينش الوقت نهائيا. كنفيق الصباح كنقول غندير وغندير وغندير، وكيمشي ليا النهار كله ما كنساليش، حتى كنجي نعس كنقول صافي ماشي مشكل حتى المرة اخرى ندير له المونتاج. دابا عاد حن عليه الله عاد غنصور المونتاج. المهم رجعت للروتينات ورجعنا الفيديوهات كيف ما العادة القدامين، ماشي غير طبخ طبخ طبخ. كاين اللي كيبغيو هاكا الروتينات ديال النهار، شنو كندير في النهار. المهم هنايا راه كنت هاد الجمعة ما فقتش بكري، صيفطت ولادي للمدرسة وكيف قلت لكم كنت في غيبوبة. رجعت النعاس، انا ما موالفاش نرجع النعاس، ولكن داك النهار رجعت النعاس، كان ما عرفتش كيفاش كنحس بالثقل نازل ليا على راسي. حتى نعست واحد حتى لديك 9:30 10 عاد فقت، فطرت، خرجت قديت داكشي ديال الكسكسو، وعاد جيت نجمع الدار. يعني حتى حيدت عليا التقضيه، كنبغي نحيد عليا داكشي الا كنت غادي نخرج، كنبغي نحيد عليا زعما باش ما نخرجش. انا ما كنبغيش نخرج بزاف الا للضرورة، ولا من الاحسن كيعجبني نخرج ونخلي الدار زعما دايرة كلشي، دايرة الشغل كلشي، باش نرجع نلقاها نقية. ولكن كان داز الوقت وكنت تعطلت، كان خاصني ضروري، حيت الا تعطلت غادي نلقى غير ال déchets، ما غنلقى لا خضرة لا حتى شي حاجة، ما غنلقاش داكشي زوين. داكشي باش خرجت طبقت داكشي التقضيه ديال الكسكسو. عاد جيت جمعت الدار، بديت بالصالون هو الاول صافي. دابا هو جمعتو قاديتو حيدتو عليا، حيت هو الواجهة، هو اللي كيكون في الدخلة ديال الدار. وعاد دزت لبيوت الناس جمعتهم كيف قلت لكم، راه ما فقتش بكري هذا النهار تكوسلت سبحان الله العظيم. ملي ما كنفيقش بكري ما كنعرف منين نبداو الشغل، ما كيتقادش ليا. ولكن هذا النهار سبحان الله تغلبت على الشغل وحيدت عليا الشغل بعدا، بقيت كننظم في عقلي شنو غندير باش غنبدا وشنو غندير. المهم هنايا الماعن راني غاسلاهم غير بيديا، خصكم خسرات ليا الماكينة، ماشي خسرات داك ال tuyau اللي كيخرج الماء، حيت كنديرها في درجه حرارة عالية باش كنغسلها، الماء كيطيب بزاف وداك ال tuyau طاب وتقطع، يعني حيت دازت مده وداك الحرارة بزاف تقطع. دابا قلت لراجلي يجيب ليا، يجيب tuyau ويركبوه غير هو بلا ما يديوها للمعلم، نجيبو للمعلم حيت ما نحتاجش غير tuyau. وبقى اليوم غدا، اليوم غدا حتى هو ما سالاش، يعني نهار كتاب راه غادي يركب هذاك ال tuyau ونرجع نغسل بها. الصراحة الولفها خايب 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 خايب، جاتني في شكل نبقى نغسل الماعن بيديا. كنغسل الماعن بيدي ولكن كيكون داكشي قليل، الاكثرية كتهزو هي، محيده عليا بزاف ديال التماره الصراحة. يا ربي يعاود يصاوبها ان شاء الله، غير يسالي كيقول اليوم غدا اليوم غدا غادي يصاوبها. المهم اللي يسالي راه غادي يصاوبها صافي، غير نصبر احسن ما يبغيش كاع يقول ليا بالناقص ما غاديش نصاوبها. بقيت تزنزني كيقول لك بالناقص. المهم هنا كنت خرجت خديت اللحم، درت منه وصلت اللي غادي نصاوب، درته في الكوكوط والاخر درته في السلوفان، درته في الفريكو، وغادي نصب الكسيكسو ديالي عادي كيف ما كيديروا كاع المغربيات. درت هنايا مطيشه، درت مطيشه بزيت، كيعجبني مطيشه تكون زايدة في الكسكسو. وخديت بصله، انا البصله راه جبتها من الثلاجة حيت عندي بصله خضاريه، قلت لكم عندي بصله خضاريه دايراها في الثلاجة، الا بغيتو تضحكوا عليا حيت كان فيها داك التراب بزاف وما بغيتهاش تبقى هكاك. شديتها نقيتها كاملة ودرتها في واحد البلاستيكه ودرتها في الثلاجة، والله الا بقات زوينة. وصراحة كنجبدها يعني ما خاسرة ما والو، وبقيت كندير منها هكاك حسن ما تبقى بداك التراب ديالها وداك الاوراق ديالها اللي كيطيحوا، ما كتعجبنيش. هنايا وريتكم راه دايرة الكسكسو الرقيق والمتوسط، خلطت بيناتهم، درت النص في الرقيق والنص ديال المتوسط. كيعجبني كتجي الحبة ديالو زوينة صراحة. انا كيعجبني الكسكسو ديال السميده، ولكن بيني وبينكم الا بغيتو تضحكوا عليا ما كيبغيش يصدق ليا ديال السميده. مرة مرة هو وكانت، وبعض المرات كيصدق وبعض المرات ما كيصدقش. ولكن انا كيعجبني كسكسو ديال السميده، ملي كنمشي لدارنا وكناكلو ديال امي اللي كتصاوبو ديال السميده كيعجبني على ديالي. انا اصلا الحاجة ما كتعجبنيش، ملي كناكل عند الناس كتعجبني وعندي انا ما كتعجبنيش، ما عرفتش واش كلشي بحالي ولا غير انا. المهم كسكسو ديالي ما كيعجبنيش، ولكن هاد النهار جا زوين، ما جا والله الا جا زوين، جا لذيذ. المهم هذا الخيزو كتشوفوه هكا لاوي، حيت من رمضان ما كنا خدينا، ما تقديناش زعما ديك التقاديه، كان باقي عندي داكشي في الثلاجة، حيت رمضان ما كناكلوش خضرة بزاف، وكان باقي داكشي في الثلاجة. صافي داكشي علاش كتشوفوه بحال هكاك، يعني قدام ولكن ما وقع له والو غير لوا. هاد الخضرة ديال كسكسو طرية، يلاه كنت جبتها، غير خيزو اللي كان شوية عنده مده باش كاين. صافي قطعت الخضيره ديالي، درت بعدا هذاك يتقلى اللحم يتقلى، وعاد درت نقي الخضرة باش داك اللحيمه كيعجبني كل ما تقلى اللحم كيف ما كان، لا ديال الكسكسو ولا ديال المريقه ولا ديال اي حاجة، خاصو يتقلى مزيان وياخذ حقه في ملي يكون يتشحر باش يجي بنين. صافي هنايا راه كان تشحر، غادي نقلبو شوية صافي، وغادي نمرق وغادي نخليه، ما غاديش نسد عليه، غادي نخليه غير يزيد يغلى. مازال غادي ناخذ المريقه. خديت هنايا البرمة ديال الكسكسو، غادي ندير فيها الخضرة اللي كتشد الطياب، ماشي كلشي، غندير فيها غير اللفت وخيزو الحمص. ما بغيتش ندير الحمص حيت ما كيعجبنيش الصراحة الحمص الكسكسو، كيجيني ثقيل. حتى في حريره ما كنديرو في حريره وما كناكلوش، ما كيعجبنيش الصراحة، كيجيني كيتقل عليا، ما عرفتش علاش. المهم الخضرة اللي كتشد الطياب درتها في البرمة، ودرت شوية توابل، ضفت شوية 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 من الحاجة ديال التوابل نفسها اللي درت في المريقه. وغادي ناخذ درت واحد شوية ديال الماء في هذا في الخضرة، وغادي ناخذ المرقه بعد ما غلات شوية، المرقه اللي مرقت بها اللحم غادي نديرها في الخضرة باش تاخذ البنه ديال اللحم. كيف كتشوفوا راه كنهز حتى شوية الشحمه باش تجي فيها البنه ديال اللحم تماما. وعاد غادي نسد على الكوكوط طيب اللحم بوحدها والخضره طيب بوحدها باش ما يجيش داكشي مخلط، ويجي ملي نجي نحطها تكون الخضرة طايبه ولكن شاده في راسها، ما تطحنش وترغد. راكم فهمتوني كيفاش، ملي كديروا كلشي في مرة كتخلط كتبقاش باينة. صافي هنايا الكسكسو بعد ما شرب مزيان ونشف، ضفت له شوية الملح وشوية الزيت، دخلتها معاه مزيان هكا بسبستو، وغادي نديرو يفور عادي فوق الخضرة في البرمة ان شاء الله. الصراحة والله الا كسكسو جا زوين، هاد كسكسو جا زوين ديال السميده اللي ما كيصدقش ليا ديما، مرة كيصدق مرة لا، على حسب، مرة ومرة، واخا ما عرفاش ندير ليه. المهم مرة ملي كنكون بكانتي راه كيصدق، ملي كنكون دايراه بين وبين يعني يقدر يصدق يقدر ما يصدقش. المهم انا باش نتفادى هادشي كندير كسكسو نهني راسي، يعني كسكسو اللي مشري ونهني راسي، وباش يجيني شوية بحال سميده كنخلط الرقيق مع المتوسط. صافي هنا بعد ما طلعات فيه الفوره كان درت فيه الماء كيف شفتو، كنشفو غادي نخليه صافي، غادي نخليه يشرب داك الماء، ونخلي هذا اللحم والخضره يطيبوا على خاطرهم، ونمشي نرتاح. انا ضروري خصني الا جلست ضروري خصني قهوة، ما نجلسش بلا قهوة. حطيت هكا داك الحليوات راه كنت شاركتو معاكم ديال العيد ريشبوند وهذيك ديال المكسرات، ودرت هنا الكابوتشينو ماشي قهوة كحلة. وهنايا بعد ما طاب الكسيكسو حطيته، شوفوا كيف كيبان والله العظيم لا جا بنين، من المريقه كيبان كسكسو واش لذيذ ولا لا. المهم راه جات واحد القصعه ولا واحد القصريه جات لذيذة ما شهيتكم. هنايا راه سقيت جاو ولادي من المدرسة يعني حتى 5، حيت انا ما يمكنش غادي نحط ناكل بوحدي، هما كيجيو حتى 5 وشي حاجة، وبابا كيجي حتى 5:30، داكشي حتى كنكونوا مجموعين وعاد كنحطوا باش نتغداو مجموعين. صافي تغدينا، ومن بعد الغدا طلعت للسطح، كنت جاعره على هاد الزربيات. هاد الزربيه كانت واحد البيت وسخو هاد الدراري حيت كيدخلوا يلعبوا فيه، والزربيه ديال بيت الدراري حتى هي صبنتها كانت ولات حالتها. انا كيعجبني نصبن في العشية، يعني من بعد العصر ملي كيكون الحال سخون وكيكون الصيف كيعجبني نصبن في العشية باش الصباح يصبحوا مسقطرين ونشرهم. وهادو الزرابي تسقطروا ديك الساعات حيت خليتهم كيتسقطروا، دوز كنصبن المانطات لقيتهم تسقطروا نشرتهم ديك الساعات، ولكن المانطات خليتهم حتى الصباح تسقطروا مزيان باش ما يغلبوش عليا حيت كيكونوا ثقال ملي كيكون فيهم الماء. صافي داك الساعات عرفتي جات في بالي، قلت جالسة جالسة نطلع نحيدهم عليا. هاد النهار واخا ما فقتش بكري راه درت شحال من حاجة. المهم كان نهار مبارك، سبحان الله الجمعة كتكون مباركة، واخا الناس كيقولوا نهار الجمعة ما خصنا نديرو حتى حاجة. علاش؟ ديري شغلك، ديري واجباتك الدينية وشقاي شقاك عادي. صافي هادو هما. هنايا كنت صبنت المانطات، غادي نخليهم تقطروا حتى الصباح، وهادوك الزرابي راهم تقطروا غادي نشرهم وغادي نقول لكم بسلامه. هنا كيسالي الفيديو، دمتم في امان الله، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.